Smile Vlog fighting. انا ساكن في برشيد، الدراري ديال برشيد ما عرفتش واش كاينين هنا ولا لا. Oui. كاين واحد. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنحييكم في vlog جديد واحد اخر. كنتمنى تكونوا كتفرجوا في هذا الفيديو وانتم فرحانين. غنحضروا ال meet up ديال ايوب عقيل اللي دايرو هنا في البرنوسي في مركب الصقلي. المهم كيبان لي تعطلنا شويه، غادي نمشيو دابا. البلاصة اللي فيها خوتي حنا دابا البرنوس. احنا خوتي دابا وصلنا للمركب الصقلي وغادي ندخل ان شاء الله باش نحضروا ال meet up. والعباد والحمد لله رسول يلا تقولي عندنا. ال watch time هو المدة ديال البقاء اللي كيبقى فيها هذاك الزائر في ذاك الفيديو. بحال دابا انا كندير فيديو فيه 15 دقيقه، الا بقى الزائر غير 4 دقائق ولا 5 دقائق، فيوتيوب كتقول لك هذا السيد كيدير محتوى مزيان، يعني غنطلعوه. حيت كاينه واحد اللعيبة كتطلع لكم في يوتيوب suggested. لاحظتي راه كاين اللي انا ما كيحملنيش ولكن كنبقى نطلع عليه في suggested. علاش؟ لان ال watch time هو اهم شيء، المدة الزمنية ديال شحال كيبقى عندك ذاك ال visiteur. دابا يوتيوب مؤخرا ما غتبقاش بحال ما حنا كنعرفوا يوتيوب كتخلص على les vues على سميتو. مؤخرا طورات ال domaine ديالها، ولات غتولي تخلص على شحال بقى لك الزائر في الفيديو ديالك، وبديك البقاء كتقوى. بحال دابا لاحظت الدراري. كان ال vlog كيدوز 24 heures 20,000 واحد، يعني 20,000 واحد كيبغي يتفرج فيك، يعني كتشارك مع داكشي اللي كدير، كتحاول تنصحو، كتشوف les commentaires ديالهم، كتسمع لهم، كتحاول ت modifier، حيت نتوما كيتفرجوا. راه بلا بكم نتوما الدراري راه انا ولا عاقل ولا زهير حتى واحد ما والو. المهم دابا التجربة ديالي نشاركها معكم، ودابا انا كنهضر معكم وعيني شحال بوحد، ما عرفتش علاش حشمه. المهم دابا غندير لكم التجربة ديالي. اول حاجة انا فاش فكرت ندير هادشي كنت فوتوغرافي، كنت عنيفه. اللي تعرف ستيمولاي، كاين اللي تعرفوا بين الضيفي، كاين اللي تعرف عطا الله الناس. الدراري كاملين هذا كيفاش بداو حتى هما à zéro. الا دويت عليا انا مثلا حتى ما نضربش بزاف، ماشي غير انا على ستيمولاي، راه عام عام وخدام باش ما حتى ريال. يعني المهم هذا الشيء كامل هو الا انت عندك شي حاجة في حياتك باغي تحققها، خدم غتحققها، ماشي غير في الويب. مثلا الا انت طبيب، تخدم غتولي طبيب وناجح بزاف. كنتي ما خدام ما عندك حتى شي حاجه، يدينا مفتوحة عليك، ما كنت في الويب ولا كنت في ال risque ولا في اي domaine، نعاونوك jusqu'à zéro. انايا في الاول كنت كنسمع ديما الهضرة، انا ديما كنت كنبغي زعما نولي نبان في التلفازه، نبان هادي، كنت باغا ندير la danse، كنت باغا ندير التمثيل، mais ديما كنسمع ديك القضية ديال الدريه المحجبه ما خاصهاش دير هكا، الدريه المحجبه ما خاصهاش دير هكا. يعني ديما هاد les commentaires اللي كنسمعهم تعقدت منهم، يعني هادشي علاش ما عمرني ما حاولت انني نبين راسي في السوشيال ميديا. So après يعني كان I decide، يعني قررت انني باش غادي نفتح واحد ال compte في يوتيوب ولا في انستغرام وغادي نبدا ندير داكشي اللي باغا انا، ما نبقاش نتسوق لبنادم، غادي ندير داكشي اللي باغا انا. بين الفطور حتى 9 واقيلا ديال الليل، وركبنا مع واحد مول الموكب، واحد الموك ياك ايوب بغى يدير فيها داكشي ديال ال vlog ديال السلام عليكم الحمد لله العالميه. اشنو طرا؟ عرفتي شنو طرا؟ طلع عند مول الكاميون وقال لي السلام خويا، شنو سميتك؟ وقال لي خويا عندك النفحه. صافي. تبارك الله على الدراري كلهم، الله يسر. الله يكمل عليهم، الله يكمل عليهم، الله يكمل عليهم. كما شفتوا خوتي خواتاتي، ال vlog كان واعر تبارك الله، داكشي زوين بزاف. ودون ان ننسى ان كان شي حوايج اللي صراحة ما عجبونيش في هذا ال meet up، ومن بين هاد الاشياء اللي ما عجبونيش هو يعني في الاخر ما كانش واحد التنظيم، يعني في الاخر ديال ال meet up. الحقيقة ما عرفتش المشكل شنو هو الصراحه، ما يعني ماشي غير في هاد ال meet up، في اي حاجة المغاربة ديما بحال هكذا. على العموم كان meet up زوين تبارك الله، وكان فيه شي حوايج زوينة اللي استفدنا منها، يعني خرجنا بافاده من هذا ال meet up. خوتي خواتاتي، كما شفتوا دابا سالا ال meet up وغادي نمشيو بحالنا، غادي نرجعوا لبرشيد من جديد. المهم كنتمنى الفيديو يكون عجبكم خوتي خواتاتي. ما تنساوش اللي عجبكم هذا ال vlog ديروا like وبارطاجيو الفيديو مع عشراكم. Peace. فكيعجبني نجي لهنا ونبقى نتامل في ملكوت الله سبحانه وتعالى، وكتامل في هذا الخلق، وكتامل في الاماكن كما كتشوفوا خوتي، روعه صراحه.